ابنك بيرفض يلبس الهدوم، او بيصرخ بجنون وهو بيحلق شعره، او بيرفض تماما يقص ضوافره كأنك هتقص حتة من جلده. تعال اشرح لك الحكاية من غير تهويل، وهقول لك على الحلول اللي تعمليها معاه في البيت وتخلصك من الموضوع ده نهائيا. الحكاية كلها بتتلخص في مفهوم علمي اسمه عتبة الحساسية. تخيلي ان جوانا كلنا جهاز انذار للمس. عند الشخص الطبيعي الجهاز ده عتبته عالية، يعني محتاج خبطة قوية عشان يحس بالوجع. لكن عند الطفل اللي عنده حساسية لمس الجهاز ده عتبته واطية جدا. عشان كده ملمس مقص الضوافر او مكنة الحلاقة او حتى خياطة الهدوم، جهاز الانذار في مخه بيترجمه على انه خطر شديد ووجع شديد جدا لا يحتمل. الطفل هنا مش بيتدلع، والموضوع ده لو اتساب الطفل بيحاول يهرب من الوجع بانه يرفض تماما لبس الهدوم، وممكن كمان يقلع هدومه في الشارع قدام الناس. عشان كده الحل مش في العصبية، الحل في 3 تدريبات حسية بسيطة بتعدل عتبة الحساسية دي وتخليه يتقبل الحاجات دي بهدوء. اكتبي تم في التعليقات وهبعت لك التدريبات دي فورا اللي هتخلصك من المشكلة دي نهائيا.